السلام عليكم لعشاق القهوة. أنا جبت لكم وصفة رائعة جدا جدا وبسيطة بدون بيض، اللي هي عبارة حلوة تاع المحقن كما راكم تشوفوا. جات ما شاء الله، يعني اللي يحبوا القهوة هي بنينة فيها لوجون تاع القهوة، يعني قهوة بخاس، ماشي يعني قهوة سرعة ذوبان، عفوا القهوة نتاع البريس. دوك تبعوا معايا المقادير يعني وطريقة التحضير. هاي المقادير يعني جد بسيطة. دوك نقسم لكم حبة تشوفوا القوام نتاعها، فوالا، وتابعوا معايا مليح مليح باش تفهموا كيفاش خدمتها. فوالا نقسم لكم حبه كما قلت لكم. جات ما شاء الله قد ما وصفت لكم، يعني البنه ما شاء الله. البنه فيها بنه تاع القهوه. شوفوا القوام يعني تتفتت في اليد قبل الفم، جات رائعه جدا. والبنه على ضمانتي. نروح مباشره الى المقادير بدون اطاله. كما قلت لكم المقادير جد بسيطة، وانا المقادير هذو خرجوا لي 22 حبة. واش عندنا 125 غرام مارغرين، 125 غرام مارغرين، 80 غرام سكر ناعم، 80 غرام سكر ناعم، زوج مغارف كبار مايزينا، زوج مغارف كبار نشا اللي هو مايزينا. وهنا عندنا باكي خميرة كيميائية. وهنا عندنا القهوة دوك رايحة نطيبها قدامكم وتشوفوا، يعني بالنسبة للمبتدئين والمبتدئات كيفاش نخدم القهوة يعني نتاع بخاس. عندنا نصف كاس نتاع قهوة بخاس، دوك نطيبها معاكم باش تشوفوا مليح، يعني اللي ما يعرفوش كيفاش يطيبوها قاسحة. كاينين يطيبوها شوية خفيفة، يعني أني نهضر على القاسحة. فوالا كما راكم تشوفوا، عفوا نديروا هنا هكذا القهوة ونضغطوا عليها، نعمروها ونضغطوا عليها. فوالا لازم نضغطوا عليها مليح مليح، يعني نعمروها مليح ونضغطوا عليها. نحيو هذو الحواشي. هنا نسكروها، لازم تجينا يعني تجي القهوة تاعنا يعني يعني خاطرة. نروح نطيبوها ونرجع لكم. هاي القهوة بعد ما طابت كما راكم تشوفوا نخليوها شوية تبرد ونفرغوها في الكاس هذا. نديرو نصف كاس، دوك تشوفوا كي تبرد شوية نديروها في الكاس هذا. بعد ما بردت تاني درت نصف كاس كما راكم تشوفوا. يعني هذا ما كان في المقادير. بالنسبه للتزيين واش درت؟ حطيت شوكولا كحله مع الكاوكاو وهذو الورد اليابس الناشف، هذوك لي فلور سيشي. فوالا كل واحد يعني كيفاش يحب يزين الكاطو تاعو. نروح لكيفيه التحضير. في ريسيبيون، جيبو ريسيبيون، نحطو المارغرين اللي هي 125 غرام مارغرين. نضيفو فوقها السكر الناعم، فوالا، ونضيفو هذيك القهوة نتاعنا. القهوة هذا ما كان تعطي واحد المذاق، صدقوني واحد المذاق ولا اروح. جامي شفت مذاق يعني ذقتها ما شاء الله، يعني شهيدكم باردون في الجنة. جات ما شاء الله، يعني وصفة رائعة جدا جدا. هذا ما كان. نخلطوا كامل المقادير هادو، نخلطوهم هكذا فقط، ما راحش يتخلطوا لنا مليح باسكو لا مارغرين ما راحش تخلط مع القهوة. هنا نبداو نحطوا الفارينة والمايزينا هكذا كما راكم تشوفوا. نبداو نحطوا الكاس الاول تاع الفارينة، ومن بعد نحطوا فوقه المايزينا اللي زوج مغارف، قلت لكم زوج مغارف. وهنا نضيفوا الخميره الكيميائيه مع الفارينه. فوالا نحطوا هكذا، يعني نصفيوها. الخميره كيس خميره كيميائيه مع، يعني تمشي مع الفارينه، الخميره تمشي مع الفارينه. نبداو نلمو في العجينه تاعنا تدريجيا حتى نتحصلوا على واحد العجينه يعني شويه متلاصقه، ماهيش يعني شاده روحها ومتلاصقه شويه.
ما نخليوش يعني العجينه نتاعنا تشد روحها بزاف يعني تولي يابسه ولا. شوفوا يعني القوام، شوفوا اللون البني كيفاش يخرج لنا ما شاء الله، والريحه نتاع القهوه صدقوني يعني ريحه ما شاء الله. نكملوا اذا بشوي بشوي حتى تحصلوا واحد العجينه طريه ما شاء الله. فوالا كيما قلت لكم، فوالا هاي لميتها تتلصق شويه، نكملوا نلموها هكذا كيما راكم تشوفوا يعني حتى تتلم لنا لاش تتمتلصقه هكذا. خليوها فوالا نتحصلوا على هذه العجينه شوي متلصقه، مي شوفوا كيفاش تجينا العجينه هتجي ما شاء الله. هنا نروح نجيبوا البلاطو نتاعنا ونجيبوا اللامبوط نتاعنا. دوك تشوفوا يعني لامبوط اللي خدمت به، كل واحد يعني كيفاش يخدم، مي انايا نستعمل واحد اللامبوط هكذا يعجبني بزاف. بون انا استعملت هذا اللامبوط اللي فيه 16 سنه، 16 سنه والرقم 9. وراه ما على باش اسكو يبان لكم، هذا هو الرقم نتاعو، رقم 9 هكذا نورمالمون يبان شويه. فوالا الرقم 9. هنا نجيبو شويه العجينه، شويه عجينه نبداو نبداو منا باش تشوفوا مليح. فوالا نضغطوا على باش اسكو تشوفوا نبداو منا باش تشوفوا مليح. فوالا هنا نضغطوا هكذا ونزيدوا الضغطه الثانيه والثالثه. فوالا ونجبدوا هكذا، وهنا يعني نديروا هكذا في هذا القرنيه. هذا مكان نزيد لكم وحده. فوالا حتى باش تشوفوا مليح نضغطوا الضغطه الاولى الثانيه والثالثه. فوالا وندوروها ونخدموها هكذا في القرنيه هذيك. فوالا نكمل كامل العمليه ونرجع لكم. هنا بعد ما كملت كامل العمليه نروح نشعلوا لو فور نتاعنا على درجه حراره 120 درجه فقط، يعني نقصوا لو فور ونخليوهم يطيبوا غير من التحت غير بالعقل، يطيبوا من التحت غير بالعقل حتى يعني نشوفوهم يعني نشفوا منا تماما باش نحيوهم، ومن التحت يعني يجيو دوغي يعني شويه مارون هكذا ياخذوا اللون الذهبي. نروح نطيبوهم وكي يطيبوا نرجع لكم. هنا بعد ما طيبناهم كامل كما راكم تشوفوا، شوفوا كيفاش يخرجوا هنا يعني خرجوا لون مارون. شوفوا كيفاش يخرجوا لنا ما شاء الله. هنا نحطوهم يبردوا تماما، كي يبردوا نروح نسخنوا نذوبوا باردون الشوكولا تاعنا ونرجع لكم. هنا بعد ما تبردوه تماما كما راكم تشوفوا كيفاش جاو ما شاء الله. هنا ذوبت الشوكولا نتاعي اللي هي 100 غرام شوكولا، ذوبت 100 غرام شوكولا وضفت لها مغرفه كبيره نتاع الزيت. شوفوا القوام نتاعها كيفاش يجي. هنا نبداو نقلاصيو النص نتاع الحبه. هنا كما قلت لكم يعني نبداو نقلاصيوهم ونحطوهم هنا، نقلاصيوهم بهذه الطريقه. يعني نقلاصيو النصف فقط، يعني نبداو نخدموهم بهذه الطريقه. هذا مكان هكذا فقط ونحطوهم في جهه. بالنسبه للتزيين كما قلت لكم كل واحد كيفاش يحب يزين. نكمل 6 حبات 4 حبات ونزينهم. هاي باش تشوفوا يعني كيفاش يجي. هكذا نزيدوا الحبه هذه ونروحوا نزينوهم. يعني هي سهله تماما. هنا كما راكم تشوفوا
هاي 3 حبات هادو. كما قلت لكم التزيين حسب الرغبه، كل واحد كيفاش يحب يزين. كما انا عجبني هذا الديكور، درت شويه يعني الورد هذاك اليابس ناشف ولا لي فلور سيش. فوالا ضفت لهم شويه كاوكاو يعني للتزيين فقط. كما راكم تشوفوا نكمل كامل العمليه ونرجع لكم. هنا بعد ما كملت كامل العمليه كما راكم تشوفوا نروحوا نخليوهم ينشفوا تماما، يعني تنشف الشوكولا هذه كسوا حطوها في الفريجيدير ولا حطوها هكذا تنشف تماما. كي تنشف نرجع لكم ونقسم لكم حبه باش تشوفوها وتتاكدوا من النتيجه. وهذه هي النتيجة النهائية كما راكم تشوفوا. شوفوا يعني خرج ما شاء الله، القوام جاء ولا أروع. دوك نقسم لكم حبة وتشوفوها. شوفوا يعني كيفاش خرجت من الداخل، هاي تذوب يعني تتفتت ما شاء الله. قدو ما شكرت في هذه الوصفة. القهوة الذوق نتاع القهوة صدقوني ذوق رائع جدا، يعني غير جربوها بدون بيض. هي سهلة اقتصادية جدا جدا وما شاء الله على ضمانتي. واللي عنده اي سؤال ولا اي ملاحظة يحطها لي في الكومنتير. مشكورين جدا جدا والسلام عليكم.